أمي. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. أنت لليوم كان دعمك إلي ما له حدود. شو ما حكيت وعملت ما بقدر أشكرك. ما فيني أقول غير إني ممنونة. أخذت قراري أمير. كنت رح أقول لك بس ما عرفت شو أقول. بس نحنا يعني أنا وبنتي نحنا رايحين مع سعيد أخوك لبرات البلد لحتى نبني حياة تانية. ما بدك تحكي شي؟ شو بدي أحكي؟ عم تسأليني عن رأيي بالموضوع؟ ما أنت مقررة أصلاً، ما خبرتيني لخلصتي إجراءات جواز السفر. شكراً، كتر خيرك. شفت الوراق مو؟ أنا ما كنت بدي إياك تعرف بهذا الشكل، بس صدقني يا أمير أنا بس كنت عم دور على الوقت المناسب يلي أقدر فيه أقعد وأحكي معك، بس أنت سبقتني. وهلأ يلي بدك توصلي له إنه بدك إذني لحتى تسافر رفيف معك. خلينا نكون صادقين مع بعض لبنى. بلا حكي بلا طعمة أمير، بعد كل شي عملته برأيك أنا ممكن سافر لبرا البلد بدون ما أحكي معك ووضعك أنا والبنت بعملها؟ معقول هالحكي؟ أنت بعد كل اللي عمله سعيد معك لساتك بتثقي فيه؟ سعيد ليش بده يروح معك؟ ولوين بده يروح؟ قال لك شي؟ ما قال لي شي كتير. حسب ما فهمت في عنده مشاكل معلقة مع الجهات الأمنية بالبلد، مشان نكون كعيلة ونكمل مع بعض ولحتى نكون بأمان كمان لازم نكون كلنا سوا. وأنا كنت بدي أخذكم معي لتكونوا بأمان ولفترة قصيرة. لما قلت لك تعوا معي على أنقرة، وقتها قلتي إنه بدك تشتغلي بالمحل وتعيشي مع بنتك، وإنه بدك ترجعي توقفي على رجليك. شو اللي تغير هلأ؟ ما تغير شي يا أمير. أنا أصلاً رايحة مشان الأسباب يلي ما عم تتغير، مو أكتر من هيك. شو هالأسباب بقى؟ مثل إنه سعيد أبوها لرفيف ونحن ما فينا نغير هالشي أبداً، وأنا ما إلي أي حق إني فرق بين الأب وبنته. هو بده يصير أب منيح هنيك؟ ممكن. طيب بركي هنيك رجع تخلى عنكن. عني أنا؟ وعن رفيف؟ أنا ما بظن. يعني متأكدة هالمرة.
رح أسألك آخر سؤال وبدي تكوني صادقة معي، ماشي؟ طيب. أنت لسه بتحبيه لسعيد، ما هيك؟ انتي اصلا حليتي امور سفرك لحالك، وبقي بس انك تنهي امور رفيف. وما رح يقبلوا بهالشي اذا ما كنت انا. اليوم بروح على النفوس وبعمل لك ورقه لا مانع، وبعدين بتاخدي رفيف وبتروحي وين ما بدك. رح نكتب كتابنا مشان رفيف تعيش مرتاحة مع أموها، وإذا شي يوم من الأيام أنا أو أنتي بدنا نروح كل واحد بطريقه منتطلع، بس لهداك الوقت فاهميني، أنا لهداك الوقت رح كون قبل بنتك رفيف، وأنتي كمان بحاجة حدا يساعدك بتربايتها ويحبها ويحميها. أمير، شو عملت؟ تعال خليني شوف ايدك، ايدك مجروحة كلها دم. امير، لك ارجع. هبة بنتي، شو في هبة؟ ها؟